إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مشاهدي الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قضايا إريتريا. ما زلنا نتحدث عن الفاحشة الكبرى العظيمة، وهي فاحشة الزنا، عياذا بالله، عاذنا الله وإياكم منها ومن شرها. مشاهدي الأكارم، في الحلقة الماضية تحدثنا عن تحريم هذه الفاحشة وورود تحريمها في الشرائع السماوية التي أنزلت من عند الله تبارك وتعالى، والحديث موصولا عن هذه الجريمة الشنيعة وكيفية حمايتها وتأصيلها والدفاع عنها ونشرها من بعض المنظمات التعليمية أو من بعض المنظمات التخريبية إن صح التعبير. مشاهدي الأكارم، أرحب بكم ثم أرحب بضيفي الكريمين في هذه الحلقة: الدكتور حسن سلمان، الباحث في القرن الأفريقي والداعية المعروف، وكذلك فضيلة الشيخ عبد العليم إدريس الذي يصحبنا في هذه الأيام وكذلك والداعية المعروف. مشاهدي الأكارم، باسمكم جميعا نرحب بالشيخين ونستعين بالله سبحانه وتعالى ونبدأ في هذه الحلقة. أحب أن أذكركم أن فاحشة الزنا وردت تحريمها في الشرائع الثلاثة، وقد اتهمت بهذه الفاحشة العظيمة أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها زورا وبهتانا من قبل المنافقين في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وأنزل الله تبارك وتعالى براءتها في سورة النور. وفي هذه السورة العظيمة أنزل الله تبارك وتعالى الحد، التدابير الواقية من فاحشة الزنا. أسأل الله تعالى أن يسهر لكم من ينشرها ويشرحها لنا ولكم إن شاء الله في حلقة جديدة مستقلة عن التدابير الواقية في سورة النور بمشيئة الله. أرحب بالدكتور حسن سلمان. أهلا وسهلا دكتورنا الفاضل. أهلا وسهلا ومرحبا. وقف بنا الحديث في الحلقة الماضية عن منظمة سيداو، ما هي وما المقصود بها؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضله. فنحن أمام مشروعين منذ أن خلق الله سبحانه وتعالى الإنسان على وجه هذه الأرض، أمام مشروع الإيمان وهو مشروع يمكن أن نسميه مشروع الرحمن، وأمامنا مشروع آخر وهو مشروع الشر وهو مشروع الشيطان. يقوم الأول في هذا الاتجاه الذي نتكلم فيه على فكرة العفة والطهر والنقاء وحفظ الفروج. مشروع الرحمن يقوم على ذلك. مشروع الشيطان يقوم على الفاحشة وعلى الزنا وعلى التبرج وعلى السفور وعلى تشييع يعني المرأة وجعلها سلعة من السلع. وبالتالي هذان المشروعان سيظلان يتصارعان إلى قيام الساعة. الله يدعو إلى الطهر والعفة، والشيطان يدعو إلى الفاحشة والمنكر. إذا أردنا أن نتحدث الآن عن حادث سيداو، للأسف الشديد نحن الآن في إطار نظام عالمي مهيمن ومسيطر تسيطر عليه فكرة معينة، وهي فكرة الليبرالية أو قضية الحريات. ما نتكلم عنه الآن من قضية الحديث عن سيداو وقضايا الجنس فيه، ستلاحظ بأنها فرع من الفكرة الأساسية، وهي فكرة الحريات التي لا تنضبط بأي شكل من الأشكال بقدر ما هي أعلى قيم عندهم، يعني أعلى قيمة متصورة عندهم هي قيمة الحرية. بالنسبة لنا المسألة طبعا مختلفة تماما. فقيمة الحرية بالنسبة لهم الإنسان حرا في نفسه وما يفعل فيها، وحرا في اختياراته وما يشاء، وبالتالي وحرا حتى في قضية والله إلى أي شيء يمكن أن تنتهي أحواله. هذه يعني من القضايا. سيداو تحديدا متعلقة بقضية موضوع الأسرة وعلاقات الرجل بالمرأة وعلاقات الرجل بالرجل فيما يتعلق بالارتباطات الجنسية. هذه المسألة طبعا بالنسبة لنا فيها رؤية متكاملة من كيف تبدأ وإلى أين تنتهي ضمن الصورة الكلية في تصورنا. متى تأسست هذه المنظمة؟
لا، هي من حيث التقنين لها قريب، يعني ليست بعيد. يعني لما نشأت الآن الأنثوية عموما أو النسوية في أوروبا، يعني خلال القرن الماضي تقريبا بدأت هذه الحال تأخذ شكلها المنظم. يعني في البداية كانت عبارة عن رؤى فلسفية وفكرية، ما كان ماخذ آليات وأدوات بحيث والله تتطور هذه الأمور لتدخل المؤسسات الدولية. يعني ما كان قبل 150 200 سنة ما كان أحد يتصور بأن والله التقنين يمكن أن يذهب بالناس بحيث والله تقنن علاقة الرجل بالرجل، بحيث والله يمكن للرجال أن يتزوج الرجال والنساء يتزوجن النساء. لم تكن هذه، يعني صحيح عبر التاريخ عرفت المجتمعات أنها ظواهر شاذة في المجتمعات، والمجتمعات تبغضها وتنكرها في سياقها الكلي، ولكن تظل على هامش المجتمع تمارس هذه القضايا في كل المجتمعات. يعني لا يكاد يقنن المجتمعات التاريخية هذه الظاهرة. لكن الآن الخطورة في الموضوع ظواهر الفواحش والمنكرات اللي نحن جاءت الأديان لمحاربتها واستنكارها والعودة بالناس إلى الفطرة السليمة، الفطرة السليمة هي أن يميل الرجل للمرأة وأن تميل المرأة للرجل في علاقاتهم الجنسية، لكن أن تختلف الفطرة بحيث والله ما لا يتم الميل إليه يكون هو مقنن ومحمي بالقانون، ولا يحق لأي دولة من الدول أن تحرم هؤلاء من حقوقهم كما يسمون، وبالتالي تخضع بعد ذلك لعقوبات دولية. يعني هذه العقوبات ستتهم بعد ذلك الدول التي لا توقع على مثل هذه الاتفاقيات، تتهم بأنها دول مقيدة للحريات ومقيدة لحقوق الإنسان ومنتهكة لحقوق المثليين وهكذا. هذا الذي ستنتهي إليه إلى الآن طبعا. يعني يريدون أن تشيع الفاحشة. نعم، إن الذين يحبون آمنوا أنت في الناس جميعا. هم الآن يريدونها أن تشيع. هم انتشرت عندهم الفاحشة. نعم. أنا أتعجب كيف هم أليس فيهم رجل رشيد؟ نعم. يعني انتشار الفاحشة لديهم وكثرة أبناء الزنا وأصبحت المرأة عندهم ممتهنة ولا قيمة لها، ومع ذلك لا يزالون على هذا الفساد. نعم. يعني نعوذ بالله من الضلال. نعم. نعوذ بالله من الضلال. هذه على كل، لما تبدأ أنت يسيطر على السلوك الإنساني والعياذ بالله فكرة الشيطان وإغرائه وتزيينه، تبقى بعد ذلك كل شيء ينزع عنهما لباسهم. أيوه، هذه أساس كيف أن سورة الأعراف سبحان الله ركزت على قضية الزينة. لما أنت تتأمل قضية الشيطان والزينة وصراع آدم مع إبليس وخذوا زينتك، هذه القضية لها علاقة بشكل كبير بقضايا العورات وقضايا السوءات وقضايا اللباس لماذا؟ لأن في النهاية هذه القيم التي جاءت بها سورة الأعراف قيم الطهر والعفاف والعفة. صحيح. القيم الخارجة عنها هي قيم الرذيلة والفاحشة والخروج عن الفطرة السليمة. وكما تفضلت الآن المجتمعات الآن في أوروبا مثلا الغربية بشكل عام تعاني من مشكلات كبيرة جدا، مثلا فيما يتعلق بالإنجاب خارج بيت الزوجية. نسبة يمكن الآن لو عملنا إحصاءات ستلاحظ أن هنالك نسب ضخمة جدا يتم الإنجاب خارج البيت، أو هنالك من لا يعرفون آبائهم، يعني تصل نسبة كبيرة جدا. فأنت في نهاية المطاف اختل الميزان كاملا، وليس فقط في العلاقة بس بأنه والله أتى رجل لامرأة، لا، لأن سيترتب على ذلك موضوع الأنساب، وستترتب على ذلك موضوع العلاقات على المسؤولية، وسيترتب على ذلك قضايا التراحم والتفكك المجتمعي، كل ذلك. ويريدون إلزام الشعوب الإسلامية بهذه أين يعني الآن كل الدول الإسلامية حتى الآن معظم، أنا لا نقول كل، لكن معظم الدول الإسلامية إلى الآن بين من تحفظ على مجموعة من البنود في هذه الاتفاقية وبين من تحفظ على الاتفاقية كلها. وكما ذكرت في الحلقة الماضية هنالك الآن الحمد لله مشروع عموما تسعى إليه الآن منظمة التعاون الإسلامي بقيادة إخواننا الأتراك هنا، وهنالك عدد من الورش تحصل الآن لمناقشة وتقديم قانون إسلامي فيما يتعلق موازي لقانون سيداو. وبالتالي هنا ستزاحم، أنا في رأيي الرؤية الإسلامية ستزاحم، بدل أن يقال والله نوقع على فقرة لا نوقع على فقرة، يتم رؤية متكاملة لحقوق المرأة وحقوق الطفل وحقوق الزوجية وقضاء ما يحل وما يحرم في العلاقات الجنسية، ويقدم هذا المشروع ليكون مشروعا توقع عليه كل الأمم التي يمكن أن ترتضي هذا المشروع إن شاء الله. على كل حال نحن نؤمن أن الله سبحانه وتعالى حافظ دينه وحافظ عباده، ولا شك أن هذه المنظمات تبوء بالفشل لأنها حقيقة مواجهة للفطرة. طيب دعنا دكتور حسن نعود إلى بلادنا إريتريا. هل هذه المنظمة دخلت إلى بلادنا ولها دور في هذا؟
هي الآن على كل في إطار الأمم المتحدة كل الدول حريصة، يعني الأمم المتحدة حريصة على أن كل الدول توقع على هذا الاتفاق. هي ليست القضية هي ابتداء منظمة سيداو يهمها أن والله يكون في مؤتمرات يتم من خلالها إقناع كل المجتمعات بهذا المشروع. وبدت حقيقة قبل فترة، يعني قبل 20 سنة تقريبا بدأت هذه المؤتمرات وتم مواجهة هذا الموضوع. يعني مثلا المؤتمرات عقدت في الصين يعني قبل سنوات، كان هنالك رفض بفضل الله سبحانه وتعالى. يعني كان البداية مثلا يعقدوا مؤتمر للنساء، هذا المؤتمر النسوي يتم من خلاله مناقشة كافة القضايا المتعلقة بحقوق المرأة وعلاقاتها وقضايا الطفولة وغيرها، فوجهت على كل في عدد من البلدان. عموما الدولة الإريترية أعتقد أنها يعني لا تواجه كثيرا هذا الموضوع، باعتبار أن أصلا هي ما تفعله أسوأ بكثير مما تطرحه منظمة سيداو. طيب، أحد الإخوة المتابعين لقناة سلام حقيقة في حديثنا الأسبوع الماضي علق عليه وكتب كلمات أود أن أقرأها، أن أقرأ تعليقه برمته ها هنا، ثم أسمع تعليقكم عليه دكتور حسن. أولا أتقدم بالشكر الجزيل على الأخ الذي كتب هذه الكلمات الطيبات، واسمه أخونا محمود إدريس حميدة. يقول محمود إدريس حميدة، يعني يقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والإخوة المشايخ الأجلاء في شبكة السلام الإعلامية. أولا أتقدم بالشكر الجزيل على الجهد الجبار الذي تبذلونه في نشر الدعوة والبناء الاجتماعي المرتقب. تابعت عددا من الحلقات ومنها واحدة عن انتشار الزنا في إريتريا. نؤمن على حديث الدكتور حسن سلمان وزميله أخونا برهان، ولكن رغم سطوة العصابة الحاكمة منظريها من عهد الثورة، حيث لدى تصريح نقله إلى مصدر مطلع أن ولد أب ولد مريم قال أحلم أن تتزوج حليمة من تسفاي. وبالفعل كما تفضل الدكتور حسن سلمان حدث في عهد الثورة ذلك أن زواج بعض المسلمات من النصارى، ولكن عاد عدد معتبر من المقاتلات من بنات المسلمين سالمان أو سالمات من ذلك المستنقع النتن وتزوجنا من إخوانهن المسلمين واندمجنا في المجتمع وأصبحنا على خلق ودين. كما أن المجتمع بصورة عامة خاصة في القرى والمدن التي زرتها بإقليم قاش وبركة وأخرى على تواصل دوري مع أعيانها وشبابها في كل الأقاليم، بالإضافة لكرن وأسمرة. لاحظت أغلب الذين في شوارع أسمرة حول المسجد من أصول إثيوبية يسألون المارة الراغبين في ممارسة الزنا والعياذ بالله، وكذلك في أغلب المدن حسب شهود عيان. شاهدت في مدينة أغردات وأنا عابر بالطريق فتيات مسلمات يعملن بالبار، احترق قلبي وتذكرت مقولة المجرم ولد أب. كما تفضل الشيخ حسن سلمان، مسألة الشرف شيء عزيز بالنسبة للإريتريات، والإريتريات مسلمات ومسيحيات، ولكن العصابة تمارس كل ما في جعبتها من حيل لإغواء المجتمع وتغيير القيمة الاجتماعية الموروثة. وبرنامج ساوى حاضنة للفساد من زنا واغتصاب رائر من قبل القادة وربما المجندين لأنهم هيئوا لهم ذلك. كما علمت من مصادر موثوقة غياب بعض الجنود أصبحوا يعرضوا نساءهم للفتنة والإنجاب الغير شرعي ولكن محدودة للغاية. كذلك من الإشراقات أن الشعب خاصة في القرى وبعض المدن بدأ في تزويج الفتيات والفتيات في عمر مبكر حتى يحافظوا على بناتهم وأبنائهم ويمنعوا البنات من الذهاب إلى ساوى. نتمنى لو ركزتم في نشر الثقافة الإسلامية وتحفيظ المجتمع حتى لا تأخذ الرسالة انطباع آخر، وتعلمون مجتمعكم على درجة من الحساسية وأنتم تتناولون أمرا يتعلق بالشرف والمجتمع رغم ما أصابه من سياط الجلاء الجلاد أصاب من سياط الجلاء المدري لا يزال عزيزا بدينه وقيمه. نتمنى أن تسلطوا أيضا على غلاء المهور وسط الإثيم في حلقات قادمة، والله من وراء القصد وهو الهادي إلى سواء السبيل. أخوكم محمد إدريس. أعجبتني فأحببت أن أقرأها كاملة وأسمع تعليقكم. أول جزا الله خيرا يعني الأخ على هذه الرسالة، واتفق معه بأنه نحن تذكر في الحلقة الماضية ذكرنا بأن المجتمع الإريتري في مجمله فيما قبل الاحتلال الإيطالي والبريطاني، ذكرت بأن المجتمع الإريتري بمجمله
مسلميه ومسيحيه تقريبا مجتمع محافظ وحريص على قضيه الطهر والشرف والاعتناء بهذا الموضوع. لم يكن اصلا هذا محل اشكال، بل كان في صعوبه جدا في انه والله تقع هذه الامور نتيجه اعتبارات جزء منها عرفيه، جزء منها قانون عيب، جزء منها قانون شريعه، على كل كانت في مجموعه من الاشياء. جاءت بعد ذلك تحولات، هذه التحولات نحن ايضا لا نعمم بحيث نتصور والله ما نتكلم عنه هي حالة عامة في عموم البلاد. يعني أنا الآن مثلا من خلال وقوفي على التقارير الإيدز في إريتريا مثلا كنت ألاحظ بأنه مثلا تقل هذه المسائل في الأرياف، تقل الآن. ونحن لما ننظر إلى الريف الأريتري نسبة الذين يقطنون الريف موازاة مع الذين يقطنون في المدن، الريف فيه نسبة كبيرة جدا. أيضا الإيدز لاحظت أنه يكثر في الحضر، وفي الحضر يكثر أيضا في الإناث أكثر من الرجال. يكثر كذلك مثلا، هذه مهمة جدا أن ننظر إليه، يكثر مثلا يعني كل النسبة الآن تكون أقل من 3%، نسبة الإيدز في إريتريا أقل من 3%. لكن لما تأتي لتفصيل هذه النسبة تجد أن الجيش وسائقي الشاحنات السفريات الطويلة تنتشر فيهم لتصل إلى 9%. لاحظ، فهنا أنت يعني تساعدك هذه القراءة في أنه والله العوامل التي تؤدي إلى انتشار هذا الموضوع. أنت لما تحبس جيش رجال ونساء وفتيات وكذا في معسكرات وبعيدين أيضا كذلك عن نسائهم وعن أسرهم وعن كذا، بطبيعة الحال والإنسان فيه هذه الغريزة وموجودة الفرص متاحة له، وبالتالي وأيضا لا يمنع الموضوع إذا كان بالتراضي، يعني أن تكون في فاحشة وقعت بالتراضي السلطة لا تمنعها، ولكن توزع لك كما ذكرنا العوازل وما يعرف بالكندوم وغيره، وبالتالي هنالك عوامل مساعدة لأن تنتشر هذه الحالة. ولكن مع ذلك ذكرت بأن والله الحالة العامة يعني تصف في اتجاه أنه والله حتى الآن مجتمعنا بفضل الله سبحانه فيه محافظة، ولكن علينا أيضا أن ننتبه لهذه الظواهر التي تنتشر في قطاعات معينة. يعني في مدن مثلا، في مدن تنتشر فيها هذه الظواهر وتكاد تكون حتى عند كثير من المجتمعات تعطي صورة سالبة عن المجتمع، يعني تعطي صورة سالبة عن المجتمع. هذه الصورة لو أردت أن تعممها على بقية المناطق قد تظلم المجتمع. هنالك مدن صحيح حضرية ولكن لا تنتشر فيها مثلا نفس الأمور، يعني الأندية الليلية والخمارات والهنا، لأنه البيئة نفسها تختلف من مكان إلى آخر. فبعض المدن ممكن والله تجد فيها مثلا نادي ليلي منزوي أو خمارة منزوية، ولكن لا تجد ذاك الزخم الذي تجده مثلا كما تجد في العاصمة مثلا. العاصمة الآن هي موقع لهذا الكلام الكثير الذي نتحدث عنه يعني. فعموما أنا معه في أننا بحاجة إلى أننا كيف نوازن ما بين تناول الظواهر السالبة حتى لا تعم وتنتشر، لأن يعني بعض القضايا أحوال، هي بعض القضايا حالات نحن لا نستطيع أن نعممها، لكن بعضها تحولت إلى ظواهر. هذه الظواهر السكوت عنها في المجتمع يبقى مشكلة. فكيف نوفق ما بين والله أنت تتناول الظواهر بشكل صحيح ضمن إحصاءات، ضمن قراءات موضوعية، وفي نفس الوقت أيضا تحرص على أن هذه المسألة أيضا لا تعطي رسالة ويبدو هذا الذي يقصده كأنما أنت والله تناولنا لهذه القضايا يخشى من أنه يفهم في سياق خاطئ. طيب جميل. أنا ولذلك حقيقة حرصت على أن أقرأها كاملة كما كتبها هو، جزاه الله خيرا. طيب دكتور حسن، اليوم المجتمع الإريتري يواجه حقيقة يعني تيارات شديدة في نشر هذه الفاحشة وغيرها، من ذلك مثلا الإذن للممسات بممارسة فاحشة الزنا وإعطاء تصاريح لهن حتى يقومن بممارسة هذه الفاحشة. هذا موجود. اثنين، انتشار الأفلام التي تحمل مبادئ هدامة في إقامة علاقة الرجل بالمرأة أو الفتاة بالفتى. ثالثا، الاختلاط المتعمد بين الفتيات في المعسكرات القتالية. رابعا، الاختلاط أيضا في المدارس، خصوصا المدارس الحكومية الخاصة، الحكومية العامة، يتم خلط البنين بالبنات. نعم، إلى غير ذلك من الوسائل. كيف يمكن أن يواجه هذا الشعب في ظل أيضا غياب الدعاة، غياب المشايخ والعلماء، أو الحرص على سجنهم وإبعادهم وإخلاء البلد من الوعاظ والمرشدين؟ كيف يمكن أن يواجه هذا الشعب المسلم هذه التيارات، وكيف يحافظ على العفة
وعلى الطهر بين أهله. أولا نتفق معك بأن السلطة بشكل عام في أي بلد إذا لم تكن مستقيمة تؤثر في المجتمعات، في سلوكهم، في عقائدهم، في تصوراتهم، في هويتهم بشكل عام. للأسف الشديد كما قال يعني عن عثمان، يعني إن الله لا يزع بالسلطان ما لا يزع بالقرآن. فأحيانا ما تمارسه السلطة تأثيره في المجتمعات تأثير كبير جدا. نعم القرآن له سلطانه وله تأثيره وله كذلك فاعليته في من يؤمن به ويعمل بأوامره، لكن السلطة مؤثرة في المجتمعات، تشكل بشكل عام كثير من القناعات وتشكل كذا. فتصور لو أن هذه السلطة في فهمها أنها لا تستطيع أن تنتقل بالمجتمع إلى ما تراه هي من مفاهيم إلا عن طريق هذا النوع من الأفعال، يبقى هنا تأخذ المسألة سلوك ممنهج للخروج. يعني هي مثلا تنظر إلى أن والله قضايا الحجاب والعفة والطهر وابتعاد الرجال عن النساء، هذا كله إذا نظرت إليه السلطة بأنه نوع من التخلف والرجعية وعدم الفهم وعدم كذا، وترى أن والله التقدم والتطور والإبداع وكذا، في أنها تخرج من هذه الحالة التي هي فيها إلى حالة إيه؟ لحالة أخرى. حتى لو تصورنا أحيانا قد لا يقول لك يا أخي ما في أحد أصلا يكره الناس في إريتريا على أنه والله يقعون في هذا، لكن لما أنت والله يتوفر لك كل سبل الإقراء، الخمور موجودة، الاختلاط بين البنات والأولاد موجود، صحيح هو قد يجرم لك حالة واحدة أنه والله يحصل حالة اغتصاب بالعنف، هذه تجرم، لكن ليست هذه هي فقط هي التي توقع الناس في الفاحشة. هذه جريمة أصلا زائدة، يعني قضية الاغتصاب هذه جريمة تنتهي كرامة الإنسان عنوة، لكن الفاحشة في ذاتها ولو بالتراضي أنت عقيدتك مثلا مانعة لهذا الوضع. السلطة السياسية لا ترى هذا ضمن منظورها العلماني، التي ترى أن والله هذه الأمور طبيعية جدا، ويجب الناس أن تخرج من حالة العادات التقاليد الأديان كذا إلى نمط آخر هي تستطيع أن تشكله بإعلامها، تشكله بثقافتها، تشكله بسميناراتها، تشكله بقادة فكرها، ليتشكل المجتمع تماما إيه؟ طيب فليتشكل المجتمع، فلتقم هي بهذه الأمور، لكن في المقابل لماذا عدم الإذن بمثلا افتتاح المدارس الأهلية، المدارس القرآنية، المعاهد الدينية تؤدي دورها؟ لماذا هذه تحارب وهذه تمكن؟ لماذا؟ لأن ما دام الأمر ديمقراطي. لا ما ديمقراطي. اي ما دام الأمر ديمقراطي والأمر أعطوا أيضا هؤلاء فرصة حتى يحافظوا على يعني العفة هي ليست ديمقراطية. لماذا هذه الآن تحارب وهذه تمكن؟ هي طبعا إريتريا الآن يحكمها نظام شمولي وليس نظام ديمقراطي. النظام الشمولي هو يؤمن برؤية معينة ويلزم الجميع عليها. يعني أنت لو في نظام ديمقراطي كما تفضلت، والله الآن أنت في البلدان الديمقراطية تستطيع أن تعمل مدرسة، تستطيع أن تبني مسجد، تستطيع أن تربي طفلك بالصيغة التي تراها، تستطيع أن تسحب ابنك من مدرسة معينة ما تعجبه، هذا كله متاح بالنسبة للأنظمة. أحيانا قد تقاطع الدولة كلها وتعيش على هامش الحياة لتحافظ على وضعك، هذا كله في الأنظمة الديمقراطية كما تفضلت متاح. لكن بالنسبة للأنظمة الشمولية ما يسمحون بذلك، هم يرون بأن والله لا بد المجتمع من فوق لتحت يصاغ صياغة واحدة. هذه الصياغة مثلا قد يتساهلون مع كبار السن، يتساهلون مع العجائز، إنه والله يفتحون لهم مسجد، يعملون لهم شيء من الإفتاء كذا، لكن الجيل الجديد هم أصلا عندهم رؤية، والله هذا الجيل يجب أن لا يكون له صلة مع المسجد، يجب أن لا تكون له صلة مع القرآن، يجب أن لا تكون له صلة مع الأديان. فهذه الإشكالية. طيب يعني ما الواجب على الشعب؟ طيب عرفنا هذا الآن هناك فعلا محاربة واضحة للتمسك بالدين. نعم. طيب نريد الآن الشعب، ما هو دوره؟ الشعب المسلم ما هو دوره في مواجهة هذه الأمور؟ لا أعني المواجهة السياسية بقدر ما أعني المواجهة الاجتماعية. كيف يربي ابنته، كيف يربي ابنه، كيف يحافظ على العفة في أسرته، في بيته الذي هو يملكه، كيف ممكن؟ هل هناك حل؟ هو على كل لا يخلو أي زمان من حل مع صعوبته، دعنا نكون واضحين يعني، لأنه أنت تنشئ طفلك في البيت ثم ترسله إلى المدرسة، بعد المدرسة ترسله إلى الجامعة، بعد الجامعة ترسله إلى الحياة العامة، والحياة العامة لا تشكلها أنت، تشكلها كما ذكرنا أدوات السلطة. لكن يعني إذا استطاع المجتمع أن يوجد مساحة من السلطة الأسرية، السلطة الأسرية، سلطة الأسرة، الله سبحانه وتعالى أول سلطة منحها للناس هي سلطة الأبوين. الطفل هذا إلى أن يصل سن البلوغ من يشكله الأسرة. طيب دكتور حسن، هذا الموضوع مهم. ماذا يفعل الشعب في مواجهة هذا الفساد؟ ونقاطه مهمة جدا للغاية. فاصل وسنعود إلى هذا السؤال. أعزائي المشاهدين نستأذنكم فاصل ونعود إليكم.
إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب. اقرأ بسم الله الأكرم واسمع خير كلام وافهم، من يسعى للمجد تعلم، صناع المجد العلماء. اقرأ بسم الله الأكرم واسمع خير كلام وافهم، من يسعى للمجد تعلم، صناع المجد العلماء. اقرأ بسم الله، اقرأ بسم الله، اقرأ بسم الله. بالعلم ننور دنيانا وننال الأجر لأخرانا، الدين إلى العلم دعانا، بالعلم يكون العظماء. بالعلم ننور دنيانا وننال الأجر لأخرانا، الدين إلى العلم دعانا، بالعلم يكون العظماء. اقرأ بسم الله الأكرم، اقرأ بسم الله الأكرم واسمع خير كلام وافهم، من يسعى للمجد تعلم، صناع المجد العلماء. اقرأ بسم الله، اقرأ بسم الله، اقرأ بسم الله. الحكمة جوهرة المؤمن، للمسلم واحتها موطن، فاسلك درب العلم وأحسن فيه مصاحبة العلماء. الحكمة جوهرة المؤمن، للمسلم واحتها موطن، فاسلك درب العلم وأحسن فيه مصاحبة العلماء. اقرأ بسم الله الأكرم، اقرأ بسم الله الأكرم واسمع خير كلام وافهم، من يسعى للمجد تعلم، صناع المجد العلماء. اقرأ بسم الله، اقرأ بسم الله، اقرأ بسم الله، اقرأ بسم الله، اقرأ بسم الله. إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب. السلام عليكم أعزائي المشاهدين، عدنا والعود أحمد. كان آخر الحديث في قبل الفاصل حول ما الذي يجب عليه مجتمعنا الإريتري في بلادنا إريتريا في المحافظة على العفة ومحاربة الرذيلة. نواصل حديثنا مع الدكتور حسن سلمان، فتابعونا بارك الله فيكم. نعم شيخنا الكريم، احنا كنا نتحدث عن هذا. هل الشعب معذور في ظل وجود مثل هذه التنظيمات التي تنشر الرذيلة وتدعمها وتحميها؟ هل هو معذور أم هناك الحمد لله مخارج للمحافظة على العفة وعلى الخير؟ عموما الإنسان سبحان الله يعني لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ولا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. واعتقد أننا لم نصل المرحلة التي نستطيع أن نقول والله الشعب معذور فيها. يعني هنالك هوامش كبيرة جدا. لو عملنا مقارنة بسيطة جدا ما بين الاتحاد السوفيتي والجمهوريات الإسلامية مثلا في الاتحاد السوفيتي وما بين إريتريا، إريتريا ستعتبرها ما شاء الله يعني دولة محافظة ودولة فيها التدين
حتى الآن أنت تستطيع المرأة أن تتحجب، تستطيع المرأة أن تلبس بشكل صحيح، مساجدك مفتوحة، الخلاوي القرآنية مفتوحة. فأنت إلى الآن إذا في تقصير يمكن أن يقال والله هل المسلم كمسلم مهتم بأنه والله الطفل هذا ينشئه على القيم الإسلامية؟ هل يتابعه إلى أن ينشأ بشكل صحيح؟ هل ابتداء يفتح هذا الطفل على يعني أول ما يفتح على القرآن الكريم، يتعلم القرآن الكريم؟ لأنه سبحان الله الفترة التي تترسخ فيها القيم هي الفترة بتاعت الطفولة. يعني منهم من يعتبرها إلى ال7 سنوات. القيم الأساسية اللي سيظل الطفل مثلا يستمر عليها لفترة طويلة هي ما تؤسسه أنت ل7 سنوات الأولى. جميل. هل في ال7 سنوات الأولى فعلا الأبوين مهتمين بأنه والله هذا الطفل ينشأ على طاعة الله؟ يعني النبي صلى الله عليه وسلم لما قال والله علموهم مثلا الصلاة في 7 واضربوهم عليها في 10، هل أنت تسلك مع طفلك هذا الأسلوب؟ هل والله كل ما يذهب إلى الصلاة يحمل معه طفله إلى؟ ما في حد يمنعك الآن، لا أحد. لكن المشكلة أن اهتمامنا بالجوانب التربوية والنظر إلى أن هذا الموضوع مهم في حياتنا، وإن والله الهوية الإسلامية تبدأ من البيت وترسخ داخل البيت ثم ينطلق بعد ذلك. لاحظ أنا يمكن ضربت نموذج الجمهوريات الإسلامية كان ممنوع فيها المصحف يحاكم عليه الإنسان وقد يعدم. خلك الجمهوريات كانت في تركيا في فترة من الفترات أنهم إذا وجدوا شيخ يقرأ الأطفال أن يعدم الشيخ، أن يجدوا معك مصحف مشكلة. هذه الشعوب بكل هذا الجبروت لمدة 70 عام تحكم فيه الجمهورية الاتحاد السوفيتي الشيوعية، ماذا فعلوا؟ حفروا تحت بيوتهم مواقع يوجد فيها شيخ واحد، ويأتي هؤلاء الناس بطفل، كل واحد بطفله يسلم الشيخ ويحدد له الشيخ تاريخ الاستلام، يقول له أنت تعال بعد 4 سنوات بيوم كذا. يأتي الأب بعد 4 سنوات ليستلم الطفل وقد حفظ كتاب الله سبحانه. يا سلام. تصور هذا النوع. نحن ما وصلنا إلى هذا المستوى، يعني لا زالت الناس الحمد لله في عافية من أمرها. صحيح هنالك تحديات، لكن علينا أن لا نتعلل بأنه والله السلطة وكل شيء نحيل إلى هنالك مساحات على مستوى المسجد، هنالك مساحات على مستوى الأندية، هنالك مساحات على مستوى الأسرة، على مستوى الأحياء. فأنا في تقديري يمكن إن شاء الله أن نقوم بالكثير في هذا الاتجاه، وخصوصا حسب معلوماتي موضوع الخلاوي القرآنية التي هي عبارة عن ما يمكن أن نسمي ما قبل الدراسة وأثناء الدراسة. كحالة كانت قديمة نحن نعرفها مثلا من العهد الأثيوبي، ما الناس كان ما عندها تلك المدارس، كانت تقرأ فيه على يد الشيخ. حتى هذه اللحظة الخلاوي موجودة خاصة في الأرياف موجودة. وبالتالي أنا أقول إذا استطعنا أن ننشئ أبناءنا على هذا الموضوع فإن القرآن الكريم كافي بنفسه أن يصلح إن شاء الله هؤلاء الأبناء وهؤلاء الذرية إذا ربطناهم بهذا الموضوع واعتبرنا أن سعادتهم وحياتهم ونجاتهم في هذا الكتاب العزيز وتعظيم هذا الكتاب في صدورهم. أعتقد إن شاء الله سيكون هنالك الكثير. وأنا في تقديري لا يعذر الآن المجتمع في هذا الجانب، في إنه والله أنت عندك القدرة على أن تربي ابنك، عندك القدرة على أن تنشئه النشأة الصحيحة، عندك القدرة أن تتابعه، عندك القدرة أن تربطه بالمسجد، هذا كله بالنسبة لك متاح. صحيح في مساحات ليس لهم سلطان عليها، مثلا عندما يذهبون إلى الجيش تبدأ هنا السلطة ضاغطة في إنه والله حتى هذه اللحظة لا نعرف ما الحكمة في إنه والله أنت تمنع شخص من الصلاة داخل الجيش، ما الحكمة في ذلك؟ صحيح. يعني في كل جيوش الدنيا حتى الآن مثلا الجيوش في الغرب المسلم فيها عنده الإمكانية أن يصلي وأن يصوم وأن يرتب له هذا الوضع، إلا عندنا نحن. فهذه إشكالية على كل ينبغي أيضا المجتمع لا يسكت عليها. يعني حتى هذه يفترض أن يكون سواء الجنود أو القائمين عموما على هذه المواقع من حقهم أن يطالبوا بأن يكون لهم مثلا داخل هذه المؤسسات وضعيتهم التي تمكنهم من عبادة الله سبحانه وتعالى. صحيح. صحيح. ولذلك سنخصص حلقة في التحدث عن معسكر ساوى إن شاء الله تعالى. طيب دكتور حسن، نواصل فيما يتعلق في يعني أخونا محمود ذكر أن ثمة هناك أيضا أمور ممكن تكون يعني مشجعة للعفة، ومن ذلك الزواج المبكر للفتيات، الزواج المبكر للفتيات، وكذلك فيما يتعلق بتبسيط وتسهيل المهور. تعليقكم حول هذا؟ وعلى كل موضوع الأبواب، ونحن أظن قبل كده تحدثنا في أنه والله ما حرم الله سبحانه وتعالى شيء إلا ووضع هنالك بدائل واسعة جدا للإنسان تغنيه عن الحرام. فشرع الله سبحانه وتعالى لأجل العفة وحفظ الفروج والذهاب بالفطرة في اتجاهها الصحيح شرع شعيرة الزواج ويسر هذا الموضوع.
صحيح. وبارك كذلك، إنه والله كلما كان الزواج ميسورا كلما كان مباركا. للأسف الشديد في فترة من فترات صحيح حصلت في مجتمعنا مثلا تأثر ببيئات خارجية وارتفعت عموما المهور وحصل غلاء، وأظن الآن أيضا هذه المسألة قائمة، خصوصا القبائل اللي هي لا زالت تعتمد فكرة الذهب. هي مشكلة يعني الآن لما تقول لشخص عريس مثلا يجيب لك والله وقيتين من الذهب مهر، يعني هذه يعيش حياته كلها عشان يجيب لك هذه كثيرة كثيرة جدا. كثيرة. فعموما نحن نناشد انه والله يا اخي هذه المسائل تحتاج اعادة النظر فيها بما يؤدي الى التيسير، لكن هنالك الان قضايا عملية اجبرت الناس بطبيعة الحال على موضوع الزواج المبكر، رغم سلبياته ايضا له سلبيات، الزواج المبكر ليس كله طبعا، خصوصا بالنسبة للفتيات صار ايضا معيق عن عملية التعليم والتربية ومواصلة الجانب، لكن في جانبه الاخر موجود الآن مثلا كثير من الأسر تحرص على أنه والله حتى لا تذهب الفتيات إلى العمل العسكري وإلى معسكرات التدريب وتقع في المخالفات، يذهبوا إلى الزواج المبكر. فهذه عموما هي ظاهرة يحفظ من خلالها، ويحمد أيضا أنه والله أيضا بعد أن تتزوج الفتاة خلاص النظام برضو ما يلاحق هذا الموضوع. صحيح. أي نعم. هذه تحسب للنظام. تحسب له. هي على كل موجودة هذه المسألة يعني. نعم. طيب أيضا توجيه الأسرة للفتاة مثلا في خروجها من البيت بحجابها وعفتها، عدم تأخرها من البيت أكثر يعني من بعد العشاء، يعني ينبغي إذا غابت الشمس أن تكون الفتاة والمرأة في بيتها وفي منزلها. وكذلك توجيه الشباب بعدم السهر في المقاهي. طبعا التحريم دخولهم إلى البارات لا شك فيه ولا ريب، لكن الكلام ربما القهاوي والونسة فيها لأوقات متأخرة من الليل تؤدي بهم إلى بعض الأمور. توجيهكم وتعليقكم حول هذه الآداب العامة، هل لها أثر في ذلك أو لا؟ هو بطبيعة الحال يعني الإنسان إذا أطلق لنفسه العنان في اتجاه المباحات أو اتجاه المنكرات سيقع والعياذ بالله فيما نتكلم فيه. وهنالك جريمتان مرتبطتان ببعضهما البعض بشكل كبير، وهو مسألة شرب الخمر والوقوع في الزنا. يعني تلاحظ بعض الناس تجد أن مدخله أصلا إلى الوقوع في الفاحشة هو أنه يشرب الخمر ويذهب إلى مواقع شرب الخمر والأندية الليلية، وبالتالي يفقد وعيه فيبحث بعد ذلك عن بشكل يريده أو لا يريده، يقع كذلك في هذه الجريمة. فعلى كل هذه يعني من الأسباب التي تؤدي إلى ما ذكرت. بالنسبة لنا على كل في موضوع ما يلزم تجاه يعني طبعا الرقابة على البنات بشكل يعني يفترض أن تكون بشكل أوسع من الأولاد، يعني نحن الاثنين التكليف لهم واحد، لكن الفتاة تحتاج إلى مراعاة خاصة فيما يتعلق بهذا الباب، وخصوصا نحن ندرك خطورة أن والله الفتاة لا سمح الله إذا وقعت في إشكال وقعت في جريمة كيف يتم التعامل معها. هنالك آثار كثيرة جدا يعني ربما تترتب عليها إذا وقعت في أي خطأ من الأخطاء، مع أن عند الله سبحانه وتعالى الشاب والشابة كلاهما وقعا في جريمة فالحكم عند الله واحد، لكن المجتمع لا يرحم. حتى لو رحم الله سبحانه وتعالى وسترنا فإن المجتمعات لا ترحم. صحيح. وبالتالي من هذا الباب لا بد من أن والله نحرص على فتياتنا وعلى بناتنا وأن نهتم بهن من حيث النشأة في البداية. والبنت يعني قابلة للصياغة، البنت إذا استطعت أن تسوقها بشكل صحيح فهي تستطيع أن تحمي نفسها. وأنا دائما أقول بأن السرقة الله سبحانه وتعالى قدم فيها الرجال والزنا قدم فيه النساء، وفي ذلك لفتة سبحان الله. يعني السارق والسارقة، لكن لما جاء إلى الزنا قال والزانية والزاني. بمعنى المرأة هي من تعطي الضوء الأخضر للرجل. صحيح. وبإمكانها لو أرادت أن تقول لا بإمكانها أن لا يقع شيء. صحيح. فهذه يعني كيف نستطيع أن نصل بالفتيات المسلمات إلى أن والله هذه كرامتها وهذه عفتها وهذه طهرها وهذا مرضاة ربها. في يعني قوله تعالى يعني في قوله تعالى ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين في آية الحجاب. نعم. هل في ذلك حماية من الله لهن إذا طبقنا لبس الحجاب؟ طبعا ما في كلام. هو أصلا يعني مجرد سبحان الله الزي مؤشر، زي مؤشر، يعني لا نقول من لم تلبس الزي فهي خلاص، لا، لكن أنا مجرد ما أجد هنالك امرأة التزمت بعفافها الظاهري فيما يتعلق باللباس وحرصت هذه المرأة ألا يرى منها شيء، فإن ذلك دلالة على أني لست معروضة للناس، هي رسالة للطرف الآخر، وهو أيضا مؤشر. يعني مثلا لماذا تخشى العلمانية في أوروبا من الحجاب؟ ورسالة مؤشر. يعني لما ذكرت أنا قضية الطهر وغير الطهر،
المرأة التي تتحجب تعطي رسالة في هذا الاتجاه، نعم. إن أنا والله لست سلعة، يعني لا أريد أن يتمتع رجل بالنظر إلي، لا أريد أن يتمتع رجل بالنظر إلى لحمي، لا أريد أن يتمتع رجل بشكلي، لا، أنا في نهاية المطاف هذا الجسد هو مصون، والله سبحانه وتعالى وضع له الطريقة التي يتم الصيانة بها. ففعلا يعني أقلها أنها لا يؤذين بأعين الحساد وأعين المعجبين التي يمكن أيضا أن تضر بهن. لا، حتى أيضا يعني أعين المجرمين كذلك. نعم. المجرم الذي لا يحب هذا الحجاب تأتيه رهبة وخوف شديد من هذا الحجاب. نعم نعم صحيح. بالتالي لا يتجرأ حقيقة أن صحيح. وبالتالي نحن على كل فيما يتعلق بالفتيات والنساء البنات على وجه التحديد لا بد من وجود متابعة ووجود كذلك التعرف على مشكلاتهن. أنا دائما كنت أقول، وأنا طبعا أب لبنات يعني، كنت أقول لا بد للأب أن يكون صديقا لبناته. يا سلام. والأم كذلك أن تكون صديقة لبنتها قدر الإمكان. سلام. يعني أعطيك نموذج، أنا مثلا أقول لبناتي والله أي واحد في الشارع إذا أراد أن يعمل أي كلام أقول والله قولي له هذا تلفون والدي واتصل عليه، انتهى الموضوع. يعني حتى لا تتحول القضية إلى، ثم أيضا لا أجعل هذه المسألة بالنسبة للبنت مشكلة. فأنا أقول والله عليك واحد من أمرين، مسيرة الحياة بالنسبة لك إما أن تختاري التعليم فتذهبي إلى خط التعليم، وإما أن تختاري الزواج فتذهبي خط الزواج، لكن لا تخلط ما بين إيه؟ ما بين الأمرين. تقول والله أنا ذاهب إلى التعليم وتريد أن تخلطه بالمشاعر الأخرى. يعني اللحظة التي خلاص تغلب عليك المشاعر وفكرة الزواج يجب أن تتجه إلى هذا الموضوع ويفتح ما الله. يمكن التوفيق بينهما؟ لا يمكن التوفيق، لكن أنا قصدي يعني بعض الناس يحاول مثلا أن يباشر هذه العواطف في مرحلة حساسة جدا وهي المرحلة التعليمية التي يفترض أن يكون فيها مركز على دراسته وتعليمه. نعود إلى قضيتنا، قضية إريتريا وانتشار هذه الفاحشة فيها بشكل محدود كما تحدثنا. لو حصل لا قدر الله أن ثمة مثلا يعني فتيات لا يلتزمن بالحجاب ولا يلتزمن بالدخول في بيوتهن مبكرات ويرين أنهن متحضرات وهن من بناتنا وأقاربنا، كيف يقوم الشعب بتوجيه هؤلاء الفتيات؟ وكذلك العكس بالعكس، أيضا يوجد هناك فتية شباب تجد مثلا متأثر بعض الأشياء فيلبس سلسلة الذهب ويضع في أذنه بعض الحلق، وأيضا مظهره لا يدل على مظهر الإسلامي، ويسهر وربما والعياذ بالله يشرب المحرمات. فيكون هذا أيضا حقيقة من أبنائنا وإخواننا وجيراننا. كيف نوجه هذين الصنفين؟ على كل هي يعني نحن طبعا في مجتمعاتنا نواجه أزمة هوية بشكل عام، نواجه أزمة هوية، بمعنى لما أقول أزمة هوية أن هذا المسلم عليه أن ينظر بأنه والله عندما يقول أنا مسلم فهنالك مجموعة من السلوكيات ومجموعة من التصرفات ومجموعة من الأعمال تليق به وأخرى لا تليق به. يعني مجرد مثلا الشخص المسلم وهو جالس في مجلس أكل وشراب مثلا لا يقبل بأن يكون الخمر في مجلسه مثلا، هذه جزء من هويته. مجرد ما تتساهل أنت في هذا الموضوع وتجامل الطرف الآخر وتتصور بأنه هذا والله شيء من الحديث فإنك أخليت بالهوية أنت بالنسبة لك وتراجعت. فنحن للأسف الشديد نحن نلوم الأطراف الأخرى تمارس هويتها وتسعى إلى أن تكون هويتها غالبة ومسيطرة ومهيمنة. يعني أنا أقصد دكتور حسن بدون قطع حديثك، ما هو دور الأم؟ ما هو دور الأخت؟ ما هو دور الأخ؟ أقصد الأخت الصالحة مع أختها الغير صالحة. يعني بعضهن يكتبن إلي تقول أن أختي إريتريات، أن أختي تخالط الشباب وتشرب المسكر وتقع في بعض الفواحش، كيف نوجهها؟ وبعض الزوجات أيضا تشتكي من زوجها يشرب الخمر كثيرا وعنده علاقات مشبوهة ببعض النساء. هذا موجود في حقيقة في مجتمعنا سواء كان في الداخل أو في الخارج. نحن نريد ما هي الوسائل التي تساعد المرأة
في توجيه زوجها أو ابنها أو بنتها، وكذلك أول العكس. دعنا نقول بأن من أعظم الأصول الشرعية التي جعلها الله سبحانه وتعالى حامية للدين والقيم والهوية نفسها التي ذكرناها قضية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر على كل المجتمعات. يا سلام. يعني هذه المسألة يعني لو اعتبرنا أنه والله واجب كل مسلم. نعم. يعني النبي صلى الله عليه وسلم مثلا كان يبايع بعض أصحابه والنصح لكل مسلم. يا سلام. النصح لكل مسلم. يا سلام. فلو أن والله هذه المسألة جعلناها بالنسبة لنا سلوكا، نعم. من كان عارف ولو بمعلومة واحدة. الآن من منا لا يعرف أن الخمر حرام؟ في كل مجتمع يعرف أن الخمر حرام، ويعرف أن الزنا حرام، ويعرف أن ترك الصلاة كبيرة من الكبائر، ويعرف أن مسألة تعليق الصليب مثلا قد تصل بالإنسان والعياذ بالله إلى أن يعني يخرج من الملة. هذه كلها أشياء معلومة. ولكن لما لا يرى هذا الطفل أو هذا الشاب أو هذا الصبي أو هذه الفتاة، لا ترى هنالك من ينكر عليها من مجتمعه، سيذهب في هذا الاتجاه. نعم بالضبط. لكن النبي صلى الله عليه وسلم قال لتأمرن بالمعروف نعم. ولتنهون عن المنكر. بالضبط. أو لا يخالفن. طوالي بتجي هنا عقوبة أخرى قدرية. أنا ذكرت قبل كده العقوبات الشرعية، يعني المخالفات الشرعية والعقوبات شنو؟ القدرية. إذا كان والله ما استطاع المجتمع أن يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر تقع الفتنة. أحسنتم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. نعم. فهنا شديد العقاب للطرفين، يعني الذي لا يأمر بالمعروف ولا ينهى. أي نعم. أحسنتم دكتور. فنحن محتاجين في هذا الاتجاه. الأخوات جزء من الأخوات طبعا الحمد لله داعيات. نعم. فهؤلاء طبعا مهمتهن أعظم. يا سلام. يتلمسن على الأقل هذا الوضع ويذهبن ويزورن. ولا سلام. بأس إن والله في الأحياء أن تتشكل بعض المجموعات الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في أن يزورن البيوت. فتى من الفتيات شافوها مثلا والله تخطي، شافوها مثلا خارجة، الأب ما قادر يتحكم، الأخ ما قادر يتحكم. وده طبعا إشكالية كبيرة، إنه والله بيت فيها رجل وفيها أخ وفيها عم وفيها خال، ومع ذلك تظل في بنت مثلا خارجة تماما عن التوجيه الصحيح. هذه إشكالية على كل للأسرة. لكن دعنا نعتبر خلاص والله هذا واقعنا، أن الأب فرط، الأم فرطت، الأخ فرط، لا بد هنا مهمة المجتمع. يا سلام. لأنه كلنا بالنسبة الشماغلة، الكل الشماغلة، أيوة. يكون كبار السن، المسؤولين. الشخصيات الوجيهة. سبحان الله، هذه من القضايا اللي يعني تصور في بعض المجتمعات توصل بأنه والله بس قانون العيب. يعني لما قالت هند وهي على الجاهلية، نعم. قالت أو تزني الحرة، يعني هي بعيدا عن قصة حرام كانت متصورة بأن هذا الموضوع أصلا لا يليق بالحرائر. يا سلام. فكيف أنت والله تصل بالمجتمع إلى أنه الفتاة إنه والله ليس هذا من أفعال الكرام. صحيح. ليس الكريمة من تفعل هذا. نعم. الحرة لا تأكل بثديها. هذه العبارات الجاهلية، لكنها استطاعت أن تحافظ على. وفي الجاهلية حتى كان عندهم مثلا ألا ينظر الجار إلى جارته، وأقض طرفي إن بدت لي جارتي حتى يواري جارتي مأواها. سقط النصاف ولم ترد إسقاطه فتناولته واتقتنا باليد. هذه كلها يعني من الأشعار التي تدل على أنه والله كان قيمة العفة والحفاظ على موضوع الجوار كان مسألة أساسية. فعلى كل نحن محتاجين في بلادنا إلى تعزيز فكرة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والتناصح، وأن يتعاهد المسلمون على دينهم، لأنه في نهاية المطاف كلنا نحن في هذا المجتمع مسؤولين. زي ما قالت عائشة رضي الله عنها: أنهلك فينا الصالحون؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال: نعم، إذا كثر الخبث. فإذا يعني نحن خليها هي أقرب إلى أن تكون انطلق إليها بس من زاوية مصلحية. أنت تريد أن تحمي نفسك من عذاب الله، وأن تحمي نفسك من هذا الاجتياح الذي يمكن أن يطال الناس. قم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. حينها الله سبحانه وتعالى ينجي الذين آمنوا، ينجي الذين اتقوا. وسبحانه مجربة، كثير من الناس كانوا يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، لحظة وقوع العذاب الله يسلهم استلافا ويخرجوا من الأمر. سبحان الله. نعم. فهذه مسألة مهمة جدا في هذا. يا سلام يا سلام. جزاك الله خير دكتور حسن. أعزائي المشاهدين، يعني كنا مع حديث ماتع مع الدكتور حسن سلمان حول التدابير الواقية من يعني من هذه الفاحشة أو بعض التدابير الواقعة، خصوصا فيما يتعلق بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ووجهنا فضيلته جزاه الله خير أننا نحن لو قمنا بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وربينا بناتنا وأبنائنا فإن الشر لا يأتينا أبدا، لا يأتينا أبدا، أن الله سبحانه وتعالى ينجينا. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داوود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. فمجتمعنا مجتمع كريم وعفيف، يحتاج فقط أن ينهض بالهمة ويجتهد في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وتأديب البنات وتوجيه الشباب، وسوف يحفظ الله سبحانه وتعالى
أعراضنا ويصوننا إن شاء الله بمنه وكرمه عن البلاء. كونوا معنا مشاهدي الأكارم في الحلقة القادمة إن شاء الله. سنتحدث عن التدابير الواقية عن فاحشة الزنا من خلال سورة النور. أسأل الله تعالى إلى ذلك الحين أن يوفقنا وإياكم وأن يجمعنا وإياكم على الخير. هذا أخوكم برهان يحييكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب، إريتريا يا درة البحر ويا منارة الجنوب.